يا عم ما يصحش كده والله. بص يا عم ما يصحش كده والله. ده بقى ايه ده بقى عمال تقول لها دور برد وبتكذب. دور برد ايه اللي انت فاقد لي فيه حاسه شم وتذوق؟ دخل ايدك يا اسطى جوه. خش يلا. يا جدعان شغل افريكان وباركو تتصوروا معايا وانتوا بتاكلوني والجو ده مش هينفع والله. يلا بقى. الله واحد رقم كور واحد، اتنين يا الحسن يا الحسين، تلاتة بالله العظيم ما جاينا تاني، أربعة صحبتنا حلوة مربعة، الخمسة عدد صوابع الكف، الست شوف فتح مطر. يعني اللي معاك شاي بلبن ولا اللي معاك قهوه؟ مش عارف هو شاي بلبن ولا قهوه. اللي انت طالبه ايه؟ انا طالب قهوه وانت طالب شاي بلبن. انا بقى اللي معايا ده ايه؟ عشان انا ما كنتش بشرب اصلا ما بحبش الشاي بلبن. فلو اللي بشربه ده شاي بلبن تبقى حوار اتضايق. تمسك كده بس يمكن يكون هو. لا بس الشاي بلبن ما فيهوش رغوه كده. نادينا الراجل يدوق طيب. طب ما تدوق انت يا ابني هو مش انت؟ نعم. ايه اوعى بس ايه ده يا اسطى بالله عليك؟ ايه ده بس يا عم بالله عليك؟ انت مش طالب قهوه بندق؟ اه. وهو طالب شاي بلبن؟ ايوه. طب ده انت ده الشاي بلبن وده القهوه بندق ده مبدئيا بس. ده انا بقالي ساعه بشرب فيه والله العظيم مش جاي لساني مش مفرق. ايه برد من المروحه اللي انت بتقول لنا عليها دي؟ اديني كده. يعني ده ايه ده؟ يعني ده ايه مش فاهم. يا لهوي يا ابنك كانوا ده تعبان. هو دي حاجه سكر زياده. ودي حاجه ساده. يا نهار يا جدعان. يعني انتوا كنتوش عايزين تسلموا عليا وبتشربوا من ازازه ميه واحده عشان توفروا؟ انهي برد ده اللي انت قاعد لي اسبوع فيها معزه ما بتشمش ولا بتحس بطعم الاكل؟ برد ايه ده؟ طب عمر طلع لي كده عمر اعراض الكورونا من على الجوجل. بقول لك عملنا مسحه وطلعت ايجابيه. طلع لك اعراض ايه مش فاهم؟ ايجابي ما طلعتش سلبي. لا ما هو ايجابي دوت مش شخصيه بتساعد الناس. ده ايجابي لحالتك. اللي ايجابي يعني ايه مش فاهم. انا دلوقتي يعني مريض انا دلوقتي مش مقتنع غير لما الكورونا تقول لي يا صاحبي انا عندك والله انا موجوده جواك. ايه يا صاحبي؟ تغيير فصول يا عم مش برد من المروحه. ده فهمنا يعني اهو اسابيع. يا على القرف يا جدعان امال جايه فيا انا ليه؟ يا جدعان انتوا كده جامدين مش هتعيدوا يعني؟ خلاص بجد؟ بس تشهد الحته دي. انا بص لك الكورونا تقسم لك ان هي ولا ايوه انا حاسب ليه على حاجه انا ما طلبتهاش. ايوه بس انت اكلتها. ماشي يا جدعان. طب ما حد كان يقول لي انا مالي؟ انا طالب بطاطس وقلت لك هات لي ارخص حاجه في المنيو عشان انا ما بستطعمش ولا بشم في حاجه. ده مش بطاطس اصلا ده كان شاورما اصلا. انا اللي اكلته ده شاورما. يعني كمان ما بتشمش ولا بتحس تمام لكن ما بتشوفش. ما بصيتش بقى يا عم انا اكلت اللي. طب يا جدعان ثانيه بس عشان دي اتكسرت تمام. هنعمل تيست صغير من بعيد. يا عم اتكسرت على ايدي والله ما شممها. والله ما شممها مكسوره على ايدي والله العظيم ما شممها. طب امال ايه بقى برد اللي عندك ده؟ لا ما هي شكلها كده كورونا. طب شم من الازازه. والله ما جاي والله كورونا. والله العظيم ما جاي. بس انا اهم حاجه انه اعترف. ده اهم حاجه. الايه؟ ان انت عندك كورونا. كده خطوه كويسه نبتدي نتعالج بقى. ايوه